السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Toujours ديكا Construction معكم. اليوم جينا نحكوا على الخدمة à panneaux. هاي الخدمة كيفاش تكون كي تكون à panneaux. هاي هنا عندنا le radiateur، ها كيفاش تجي. هنايا جوزنا تاع chauffage central، bien sûr درنا لهم برا les purgeurs automatiques. هنا باش نجوزو تاع le radiateur اللي يجي في ال couloir. هنا هاي ليك تاع les chausses serviettes، وهذا le radiateur اللي يجي في ال couloir. هاوليك رادياتور طويل، هذا équivalent تاع 8 éléments. وهنايا تاع le salon، هاوليك كيفاش جبناه، يروح direct la chaudière. هايليك la chaudière، c'est bon. هنا مع les finitions، هاهم كيفاش نجيزين les tuyauteries. هايليك. والفوق هنايا، الفوق هنا قلنا نديرو les purgeurs automatiques، parce que طلعنا نطلعو، كي تطلع لازم دير les purgeurs automatiques على les prises d'air. هنا عندنا l'arrivée d'eau تجي هكذا من الفوق لهنايا، تدخل تفلتر، يتفلتر الماء، تعمرنا ال sanitaire وتعمرنا ال sanitaire، تعمرنا citerne وال sanitaire. هذه هي الخدمة. هذه chaudière، c'est chaudière Sonideval.